اهلا ومرحبا بكم اصدقائي. اليوم راح نتعلم طريقة فحص الدايود زينر. الدايود زينر هذا النوع هو الفوائد مالته يحمينا الدائرة من زيادة الجهد العالي. يعني اذا الدايود يقفل عند التسعة فولت ما راح يعبر لنا 10 فولت او 9.5 او 11 او 12، راح يبقى على المستوى اللي جايبيه منظمة الشركة. يعني مثلا اذا عندنا نفرض اندجريت او تايمر او اي ملحق بالطبلة يتغذى بسبعة فولت، والدايود الزنار هو سبعة فولت، وصار عندنا زيادة بالجهد تسعة فولت من المحولة، ما راح يعبر أكثر من سبعة، راح يبقيها سبعة فولت، والفولت الزايد راح يحجه إلى ما قبل الدائرة وما يخليه يعبر، فيحمينا الموسفتات والأندجريت والتايمرات أو غيرها من التلف. الأنواع اللي عندنا نوعين من الدايود الزنار. هذا نوع يجي باللون الازرق المائل للسماي، وهذا النوع الثاني. واذا اكو انواع يعني ضايفينها، هي تبقى نفس الشكل لكن فرق بس باللون، لا يصير لون ازرق عليه وهنا يكون لون اسود، وتكون بهذا الشكل. واكو بعض الدايود زينر طبعا يشتعل، هذا يصير بيه هنا اناره تصير بالنص جلوب يشتغل. طبعا الدايودات الزينر اللي بيها اناره هاي اللي موجوده بالطاقه الشمسيه اللي تولد لنا من الشمس او الحراره. اي زياده بالفولت راح يتفرغ هنا بالدايود الزينر ويتوهج الدايود الزينر. اذا تلاحظونها موجوده بطاقات الحاسبات او غيرها، الحاسبات اليدويه طبعا الرقميه، من يجي طاقة زايدة راح يشتغل هذا الجلوب الدايود الزنار منها. لكن الصعوبة اذا احنا مثل ما موجودة القراءة موجودة على الدايود، ما موجود الفولت، يعني هو شكله دائما يكون صغير ما تقدر تقرا الفولتية مالته. فاحنا راح نتعلم طريقة فحصه واذا هو يشتغل او ما يشتغل. اللي نحتاجه الفحص الدايود الزنار، نحتاج مقاومة من 2 او 1 كيلو اوم الى 5.5 كيلو اوم، وهاي الالوان مالتها. وايضا نحتاج كلاب ميتر لقياس الفولت وفولت ميتر، ونحتاج ايضا باور سبلاي حتى نقدر نعلي الجهد نصعده ونشوف ايش قد راح يقفل عندنا الدايود الزنار. نوصل الدايود الزنار بالسالب اللي جاينا من الباور سبلاي بهذا الشكل، ونوصل المقاومة اللي هي 5.5 كيلو اوم نلحمها هنا. وطبعا دائما الدايود زنار يكون هذا الخط الاسود هو جهة الموجب اللي هنا موجود، وهاي الجهة اللي ما بيها الخط هي جهة السالب. فاحنا ركبنا الباور سبلاي على جهة السالب، والموجب راح نخليه بعد المقاومة 5 كيلو اوم بهذا الشكل هنا. وراح نخلي الفولت ميتر ويا الباور سبلاي حتى نعرف ايش قد قاعد يعطينا الباور سبلاي، ونخلي الفولت ميتر الثاني باطراف الدايود الزنار هنا وهنا حتى نشوف ايش قد قاعد يقفل لنا. هسه ركبنا الفولت ميتر ويا الباور سبلاي، يعني اذا راح نصعد الفولتير راح نشوف ايش قد راح يعطينا الفولت ميتر. هسه ابدي ازود، زودت الفولت على اطراف المقاومة والدايود، قاعد ازود. ما راح يتاثر الدايود زنر لان مخلين مقاومة، المقاومة هاي ما راح يحترق بها الدايود زنر. وصلت حد 13 فولت وماكو اي مشكلة. بس احنا الفائدة وين راح نحصلها؟ راح نحصل الفائدة باطراف الدايود، يعني راح نستخدم السالب والموجب اللي على اطراف الدايود. هنا مكان مصدر الفولت اللي راح يقفله لنا، راح نركب عليه الفولت ميتر الثاني. من السالب والسالب وراح نركب الموجب هنا على طرف الدايود بهذا الشكل هنا، وابدي ازود بالفولت. هسه زياده هنا الدايود قاعد تعلى الفولتيه مالته،
يعني لحد الان هسه هو ما قاعد يقفل لنا على 2 فولت. ابدي بالزيادة، اعلي الفولتين، 3 4 5 6 7 8 9 10. هنا صعدت الفولتية 12، هنا بقت 10. اذا الدايود زينر قفل لنا على العشرة. هذا الدايود هو دايود 10 فولت، يوقف عند ال 10 فولت وبعد ما يعبر الزيادة. هسه انطيته 13 فولت وباقي هو بنفس المستوى. راح انطي بعد زيادة 19 فولت وهو باقي. هسه انطيت 26 فولت والدايود زينر محافظ على المستوى ماله 10 فولت، ما يعبر غير ال 10 فولت. راح ابدي انزل شوي شوي. هسه نزلت ل 13 وابدا اخفض بالفولت بالباور سبلاي. نلاحظ لما نزل جوا العشرة يلا بدأ ينزل، لكن فوق العشرة ما يساعدنا الفولت فوق العشرة، يبقى ثابت. فهنا استفادينا من عنده ان هذا دايود زينر هو 10 فولت القياس ماله. من اطرافه اخذنا الكهرباء من المصدر من اطرافه. اما اذا اريد نفحص الدايود زينر فالطريقة مالته هي نحول الفولت ميتر على الدايود، على البزر، الدايود والبزر، ونخلي الطرف الموجب مال الفولت ميتر على طرف الموجب اللي عليه الخط مال الدايود، ونخلي السالب على السالب، ونبدي نوصل. ما راح يطلع عندنا شيء، القراءة بقت نفسها، يعني الدايود ما بيه اي تسريب. ومن نعكس الاطراف بهذا الشكل راح يقرا لنا قوة الدايود. قرانا قوة الدايود. الدايود هذا 560 560 من الرجحن ماكو اي قراءة. اذا الدايود ما بتسريب ويشتغل. ان شاء الله تكونوا استفادتم من هذا الدرس وهذا الفيديو، وشكرا للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.